اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا حائط لغرفة اطفال، الوان مبهجة جدا وطريقة هتبقى سهلة جدا، سهلة اي حد ينفذها. هعرفك التفاصيل والاسعار بتاع كل حاجة انا هشتغل بيها وطريقة تنفيذ. اول حاجة بعملها ببدأ اخطط الشكل اللي انا هشتغل عليه او التصميم اللي معايا. ببدأ اعمل خط، اقسم الجنب، بس طبعا مش من الزاوية للزاوية، يعني قبل الزاوية كده حوالي 40 سنتي زي ما حضراتكم شفتوا. وببدأ اكمل الشكل واخد مقاس كل شريحة واقطع الستيل بتاعي. الستيل ده 2 سنتي العرض بتاعه. بقطع الشرايح اللي انا هشتغل بيها، بقيس بالمتر طبعا المقاس، وبجيب المقص اللي بيقطع الستيل، وببدأ اجيب سيليكون عظم تركي. الستيل ده ال2 سنتي ب25 جنيه، انبوبة السيليكون ب100 جنيه، سيليكون عظم تركي. بحط في ظهر الستيل السيليكون العظم وببدأ اثبته بالطريقة اللي حضراتكم شايفين، وبعمل زي امان كده عشان ما يفكش لحد ما السيليكون يعضم. بحط اللزق بتاعي او التيب. طبعا ده الطول بتاعه 2 متر 44، فمش هيجيب المسافة دي كلها، فبنعمل وصلة، واي وصلة بتيجي تعملها في الستيل بتخليها تحت خالص، مش بتخلي الوصلات فوق. ببدأ بعد ما اعضم اشيل اللزق واجيب معجونة، وتكون معجونة قوية زي اونشيلد او اكريليك 900، وببدأ ادفن الستيل عشان ما يبقاش فيه بروز او حد يتعور فيه، وده الافضل والشكل بيبقى اشيك. ببدأ ادي سكينة مليانة بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده جنب الستيل يمين وشمال. ببدأ بالمعجونة على قد ما اقدر، احاول في السكينة دي املى شوية او ازود معجون، بحيث ان انا ابدأ اساوي اليمين والشمال بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا هو مش بيتظبط من سكينة واحدة، بس احنا بندي سكينة الاول زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الشغل ده بتشتغل براحتك وتظبط الشغل، وكل ما بتدي الشغل وقته كل ما الحاجة تطلع كويسة جدا. بعد ما بنخلص السكينة الأولى، طبعا لو في زاوية معاك برضك بتدفنها. طبعا أي ستيل الدفن بيبقى أحسن بكتير، مينفعش نعمل زاوية زي دي ونسيبها مش مدفونة، أي حد يمسكها يتعور فيها. بعد ما بيجف المعجون بنبدأ ندي السكينة التانية. طبعا انت بتجرب عرض، لو الستيل خفيف وما بتيجي تديله سكينة عرض بتزبط معاك تمام. لو لسه الستيل في بروز فانت بتشتغل طولي بردك بنفس الطريقة، بحيث ان انت تدفن الستيل. فالفكرة بقى مش بتبقى في الطول والعرض، على قد ما انت بتشوف الستيل هيبقى وضعه ايه معاك. يعني انت سحبت عرض اتظبط معاك تمام، ما اتظبطش معاك بتبدأ تشتغل طولي. المهم اللي انت تدفن الستيل ما يبقاش في اي بروز. بعد كده اي مقابل قصاد بعض بتبدأ تفصله بالقطر عشان لما تيجي تفنش في الاخر ما يضايقكش. بعد كده بنجيب الصنفرة، ولو صنفرت على اللمبة بتبقى تمام جدا، لان بتبين اي عيوب في الحائط. وبتبدأ زي ما حضراتكم شايفين كده تصنفر وتضمن اللي مفيش اي عيوب، حتى لو في سبوت او اضاءة قوية مش هتقلق الحائط يبقى فيه اي حاجة. بعد كده بتجيب البلاستيك المط 70 وبتحط عليه شوية اسود وتدور اللون الجري او الرصاصي الفاتح. طبعا اي لون بتيجي تدوره بتبدأ تحط صبغة بسيط، وبعد كده بتبدأ تزود لحد ما بتوصل للدرجة اللي انت عايزها. مش من اول ما بتبدأ تحط صبغة كتير، لا انت بتبدأ واحدة واحدة لحد ما توصل للدرجة اللي انت عايزها. وطبعا اي حاجة مط في الدهانات بتفتح درجة، النص لمع هو اللي بيغمق. فانت بتعمل حسابك وانت بتعمل بطانات، اي بلاستيك مط بيفتح درجة. بتبدأ تحدد، وبناخد الجزء اللي في النص اللي حضراتكم شايفينه ده بلاستيك مط، وده هيبقى أرضية القطيفة، لأن احنا هنعمل قطيفة في الأجزاء اللي احنا عاملينها ستيل
ما عدا الجزء اللي تحت هيجي تبع لون الأوضة. بتبدأ تدهن وش كويس، ده بطانة القطيفة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بنعمل لون أغمق من اللي هيتعمل قطيفة. بعد كده بناخد شوية من الغامق نحط عليهم أبيض عشان يدينا لون فاتح، ونبدأ نعمل الجزء اللي تحت. طبعا الألوان دي كويسة، لكن لو انت عايز تغير ألوان أو الغرفة عندك الخشب ألوانها مختلفة، طبعا بتشتغل بالألوان اللي انت عايزها. طبعا بنعمل الجزء اللي تحت لون جري فاتح بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، وده اللي هيبقى لون الغرفة، لأن هي الغرفة كانت هتبقى اوف وايت. بعد كده بعد ما فكرنا فيها واحنا بنعمل الديكور بتاع الحائط، لقيناها هتبقى الجري الفاتح هيبقى أفضل بكتير طبعا، وهيمشي مع الألوان. بعد كده بنجيب بريموكات أحمر أو فوشيا، ده 307. فإحنا بنعمل درجة لون غامقة الأول فوشيا زي ما حضراتكم شايفين كده، بلاستيك مط، وبتبدأ تعمل الألوان بتاعتك عليه. طبعا لو اللون لقيته فاقع زي ما أنا عملت كده، بتديله نقطة أسود وبتقلبه، بيكسر اللون ما يبقاش مزعج قوي. بتبدأ تدي وش للأجزاء اللي هتيجي بنفس اللون ده. طبعا الجزئين اللي فوق دول هما اللي هيجوا قطيفة زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أبطن كل الأجزاء بتاعتي. طبعا انت بتعمل لون قطيفة، بعد كده افتح. فالبطانة لما بتيجي تعملها بلاستيك لو هي غامقة شوية مفيش مشكلة، بس ما تبقاش طبعا افتح من القطيفة. يعني انت بتعمل لون غامق وبعد كده تعمل القطيفة عليه افتح شوية، بيديك شكل كويس. بعد كده بقى الأوضة اتغيرت لون جرين زي ما حضراتكم شايفين، وهي مشيت أفضل طبعا. بعد كده بنبدأ نفنش الجزء اللي تحت. طبعا واحنا بنفنش الأوضة ففنشنا الجزء اللي تحت، لكن لو انت بتدهن الحائط بس هتفنش الشغل الأول وبعد كده هتبدأ تفنش اللي تحت آخر حاجة. بنجيب القطيفة. طبعا الجزئين دول ممكن ياخدوا 2 كيلو قطيفة. اللونين اللي هنعملهم بنبدأ نعمل اللون الجري أو الرصاصي زي ما حضراتكم شفتوا من الأسود بس، وبعد كده بنشيل يعتبر أغلبية القطيفة التقيلة وبنخلي شوية صغيرين زي ما حضرتك شايف، وبنحط شوية مية ونخفهم، وهنبدأ ندي وش قطيفة خفيف زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الحائط ده بياخد 2 كيلو قطيفة، يعني القطيفة في حدود 300 وحاجة، يعني قول 2 رتل قطيفة في رينج 650 جنيه. بتبدأ تدي وش للجزء اللي انت هتعمله بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وبعد كده لما بينشف بتبدأ تجيب القطيفة التقيلة اللي ما تخفتش وبتبدأ تضيفها على الجزء. طبعا بترمي القطيفة التقيلة وبتبدأ بالمالك تعمل شكل التأثير، بس لازم طبعا تدي وش الأول خفيف زي ما حضرتك شفت، وبعد كده تبدأ تحط القطيفة التقيلة، بحيث اللي انت لو اديت وش الأول بتبدأ التأثير يظهر معاك بسرعة زي ما حضراتكم شايفين كده، لأن انت شبعت الحائط من نفس الخامة، فأي تأثير بتعمله بالمالك بيبدأ يظهر. وممكن يكون الإضاءة مش موضحة أوي، يعني على الطبيعة ظاهر أكتر من كده كمان. ببدأ أخلص أول تقطيعة، لأن القطيفة بتتعمل على كذا جزء، يعني مش أول ما بتقطعها خلاص كده اتفنشت،
تبدأ ترجع وتنسق التقطيع أو التأثير مع بعض بحيث اللي هو يبقى شكله كل واحد وشكله متناسق زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بيبدأ الحائط يشد أو ينشف شوية، وانت بتفضل بالمالك تكوي أو تعمل شكل تأثير عشان يديك الشكل المطلوب. بعد كده بنجيب شوية قطيفة يعني كيلو أو أكتر من كيلو بشوية. بعد كده بنبدأ باللون البريمو كات، نبدأ نغمق شوية، طبعا مش بنوصله للدرجة اللي كانت معمولة. وبنفس القصة اللي احنا عملناها في اللون الجرين، بنشيل التقيل نفنش بيه، وبنبدأ ندي وش خفيف من اللون الفاتح. ولو انت شايف زي ما انا كنت شايف كده اللي انت اللون اللي هتفنش بيه طلع افتح بكتير، فانت ادي وش تاني من البطانة اللي انت شغال بيها اللي انا بعمل بيها دلوقتي، ادي وش تاني احتياطي عشان ما يأثرش. وكده كده انت بتشبع الارضية بتاعت القطيفة زي ما حضراتكم شايفين كده. انا ببدأ ادي وشين خفاف بحيث اللي انا يعني شفت اللي الحائط الارضية بتاعته غامقة شوية، فانا للامان عشان ما يكشفش مني فديته وشين بطانة. وبعد كده رميت القطيفة التقيلة وهبدأ اقطع بنفس فكرة الجزء الرصاصي او الجرين. ببدأ أفنش بالطريقة اللي حضراتكم جزء جزء. طبعا انت بتفضل تعمل التأثير لحد ما الحائط يبدأ يشد بحيث ان انت تعمل الشكل المطلوب او التأثير يبقى متناسق الجنب كله، سواء الجري او اللون البينك اللي انت بتعمله يبقى نفس التأثير ونفس التقطيعة زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني لو انت شغال لوحدك مفيش مشكلة، لو حد بيرمي قدامك حد بيرمي وحد بيبدأ يعمل شكل التأثير. طبعا بعد ما بتعمل اول شكل تأثير بيبقى كبير شوية، بعد كده بتبدأ بالمالك تمشي على الحائط تاني بحيث اللي هو يديك شكل التأثير الصغير ويبقى متناسق مع الحائط. بعد ما بتخلص بتبدأ تفنش الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده، والحائط بيبدأ يظهر بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وشكل القطيفة من قريب ظاهر عشان لو مظهرش في الآخر بنفس الجودة. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط شكله شيك جدا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، موضوع اللايك ده بيفرق معانا جدا ومش هياخد منك لحظة. لو انت مهتم بمجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك معنا في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.